هذه الحلقة برعاية The Family Office وبالشراكة مع بوابة أرقام المالية، قصص نجاح استثمارية. بدون شك أي استثمار هناك نجاحات وهناك إخفاقات، لكن الهدف الرئيسي في الشمولية هذه الثروة كيفية المحافظة عليها وتنميتها على المدى البعيد، بدل ما نتكلم عن فرص حققنا فيها عوائد عالية، نتكلم عن الفرص التي واجهت مشاكل وكيفية إدارتنا لها باسترجاع أموال عملائنا. أذكر قبل أزمة 2008 الأزمة المالية استثمرنا مع أحد الشركات الاستثمارية الكبيرة في شركة مناجم للفحم في أندونيسيا، وكانت شركة واعدة جدا، والبنك الاستثماري الكبير كان من أحد أكبر المستثمرين في هذه الصفقة. بعد أن تم الاستثمار في الصفقة وطرح الشركة في الأسواق العالمية في البورصة للتداول، حصل الحدث الكبير لأزمة 2008. خلال هذه الفترة نزل قيمة السهم 90%. هنا كان قرار صعب، هل نصفي ونرجع للمستثمرين أموالهم أو نقوم بدورنا كمدير استثماري والأمانة التي وكلت إلينا بأخذ القرار بناء على معلومات. لأخذ هذه المعلومات في سوق ناشئ مثل أندونيسيا، المعلومة قد لا تكون كاملة أو تصلك متأخرة. قمت بالسفر إلى أندونيسيا وأخذ طائرة إلى مدينة صغيرة، ومن ثم استغليت طائرة هليكوبتر ونزلنا في منجم الفحم. تحدثنا إلى العمال في هذا المنجم وبدأنا بأخذ المعلومات وحسابة كمية الفحم التي تنتج بالفعل يوميا، وكم من الشاحنات التي تطلع من هذا المنجم. عملنا هذه الزيارة مرتين وأخذنا القرار أن احنا في الواقع بدل ما نصفي الاستثمار نشتري أسهم إضافية في هذا الاستثمار. والله الحمد كان قرار صحيح، وبعد مرور سنتين استرد العملاء كل أموالهم من البداية مع الإضافة، وإضافة على ذلك ربح والله الحمد. فكيفية إدارة الاستثمارات التي لا تتجه حسب الخطة هي أهم من الاستثمارات الناجحة، فهذه نقطة جدا مهمة. أما بالنسبة للاستثمارات الناجحة والله الحمد هناك استثمارات كثيرة في قطاع العقار. استفدنا في خلال نفس الفترة أزمة 2008 من الاستثمار في العقارات في أمريكا، لأن العائد الإيجارات على سعر الشراء كان تقريبا 9% في هذاك الوقت، وتمكنا من شراء أكثر من 54 مبنى في أمريكا. دائما إذا وجدت الحوكمة ووجدت الأنظمة وطبقت هذه الحوكمة بشكل صحيح، الاستثمار لابد أن ينجح. هذا أحد الركائز الأساسية. الشق الثاني عدم القول بأني أعلم كل شيء. نبحث عن أفضل البيوت الاستثمارية في العالم في تخصصها. هناك من يتخصص في أدوات الدين، هناك من يتخصص في الشركات الخاصة البرايفت إكويتي، فيتم اختيار. هناك من يتخصص في العقارات. نبحث عن أفضل الشركات ويتم مشاركتهم في صفقات يملكون أكثر من 80% من هذه الصفقات، ونملك جزء أصغر. هنا نتأكد بأن أموال عملائنا دائما
في أمان. لكي يكون الإنسان مستثمر ناجح يجب أن يكون لديه أهداف واضحة. أعيد مرة أخرى، يجب أن تكون مكتوبة، يجب أن تكون معقولة، يجب أن يحدد المستثمر وما هي النسبة الأكثر يستعد لخسارتها من هذه الثروة. المفروض 0 للمستثمر الذي يرغب على المدى البعيد. لتحقيق هذه النتيجة يجب الاستثمار في عدة أصول في عدة سنين. دائما نذكر المستثمرين بأن سياسة الحصالة هي السياسة المثلى، لكن في السابق الحصالة لا تنمو، تنمو فقط بالأموال اللي توضع بها. لكن اليوم يمكن للمستثمر مع وجود التكنولوجيا تنفيذ سياسة الحصالة، وهذه الأموال اللي في الحصالة تنمو، تضيف عندما تضيف إليها المبالغ التي تدخل سنويا يمكن تحقيق عوائد جدا ممتازة وتنمية هذه المحفظة بنسب جدا ممتازة على المدى المتوسط والبعيد. لابد أن تتعرض أي محفظة إلى تذبذبات، لكن كيف يمكن للمستثمر أن يبقى في هذه اللعبة؟ هنا التحدي الأكبر. إذا عرض المستثمر هذه الثروة إلى اقتراض ستأتي الضربة القاضية وتنهي هذه الثروة، وقد تكون هذه الضربة جدا موجعة لأهداف الاستثمارية لمدى طويلة المدى. نصيحة دائما عدم المضاربة. أفضل المستثمرين في العالم لا يضاربون. المضاربة دائما تفيد الشركات التي تمنح هؤلاء المضاربين فرصة التداول، إقراضهم أموال لتحميسهم وتشجيعهم للمضاربات لتحقيق عمولات هذه الشركات. وفي النهاية قد يكون هناك 5% من هؤلاء المستثمرين يحققون بالفعل أرباح أعلى من معدل السوق، لكن 95% من المستثمرين من دون شك سيكون أدائهم أقل من السوق على المدى المتوسط والبعيد. كثير من المستثمرين يتركون وظائفهم، يتركون بيوتهم، يتركون أهلهم، يتركون مستقبلهم ويركز يضارب في السوق، والأغلب يفقد الاثنين، يفقد الوظيفة وتطور الوظيفي والمهني، ويفقد رأس مال. هذه سياسة خطرة جدا. السياسة المثلى أن يتم إلى هذه الثروة إلى مكاتب متخصصة ستقوم باستثمار هذه الأموال مع أفضل الشركات العالمية للمحافظة عليها وتنميتها. وفي نفس الوقت المستثمر يركز في عمله، سواء عمل خاص أو في وظيفته، وتطوير نفسه وذاته، وسوف يحقق كذلك عائد من هذه الوظيفة أو من عمله. فهنا حصل الجهتين: التطور الوظيفي أو تطور عمله الخاص، وتطور ثروته من قبل شركات متخصصة. الفاميلي أوفيس ليست شركة تسويقية، لا تهدف إلى جمع أصول. هناك معظم القطاع يبحث عن جمع أصول لتحقيق أتعاب. نحرص على المحافظة على سمعتنا، على أموال عملائنا، بحيث أن يستمر العميل على المدى البعيد، والأهم من ذلك أن يذكر للآخرين عن أسلوب عملنا. هذا العمل أو هذا الأسلوب يتطلب الصبر، يتطلب الوقت الأطول لبناء هذا النوع من العمل. شركة الفاميلي أوفيس 17 سنة. خلال هذه الفترة أتت شركات كثيرة وجمعت أموال أكثر من الفاميلي أوفيس،
لكنها اليوم غير موجودة. إذن هذه كانت شركات تسويقية غررت بالمستثمرين بمشاريع قد تكون وهمية أو بعضها يكون وهمي، وبعضها أخذت مخاطر لا تناسب المستثمرين. كان الهدف من من التسويق هو إيجاد سبل لجمع هذه الأموال من المستثمرين، وليست المحافظة على ثروات المستثمرين. نحرص على محافظة على أموال المستثمرين وتنميتها. لهذا السبب شركة The Family Office مرخصة من قبل 6 جهات حكومية في العالم، ونحن الشركة الوحيدة في الشرق الأوسط التي لديها شركة مستقلة في سويسرا. يمكن للمستثمر أن يفتح حساب في سويسرا من خلال مكتب الفاميلي أوفيس أو مباشرة في شركتنا. في سويسرا يوجد 2500 شركة في هذا القطاع، فقط 247 شركة لديهم التراخيص الكاملة، ولله الحمد شركتنا في سويسرا إحدى هذه الشركات. من أهم الأشياء للنجاح في هذا القطاع هو عملية الثقة. كيف تبني الثقة؟ الثقة لا يمكن شرائها، الثقة لا يمكن الحصول عليها في يوم وليلة. الثقة تتطلب وقت كبير، مصداقية، شفافية. الشفافية عامل رئيسي. أحد أسباب النجاح وركائز النجاح لأي شركة دائما النظر ما هو احتياج المستثمر، وليس احتياج اليوم ولكن التنبؤ باحتياجات المستثمر في المستقبل. حرصنا في مكتب The Family Office أن نستثمر بصفة سنوية في أحدث أنواع التكنولوجيا لتمكن العميل من الحصول على المعلومات أول بأول وبشفافية كاملة. قطاع الثروات في العالم يواجه تحديات كبيرة. أبرز هذه التحديات التغير في التكنولوجيا وسلوك المستثمر. المستثمر يحتاج المعلومة بوقت أسرع، بشفافية أكبر، في أي مكان وفي أي زمان. فالشركات الاستثمارية التي لن تقوم بالاستثمار في قطاع التكنولوجيا والاستمرار بذلك لن تستطيع أن تتواكب مع هذا القطاع والنمو فيه. لهذا السبب استثمرنا أكثر من 30 مليون دولار خلال السنتين الماضية في هذا القطاع لتوفير أفضل الأساليب والأدوات التي تمكن المستثمر من الحصول على المعلومة في أسرع وقت ممكن.